البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنىكم ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم البنات غادي نخدم لكم هذا القميص ديال جوهره من بعد ما صايبت الفي ديالي، راه شحال من مره حطيتها في القناه. المهم البنات غادي نخدم معكم واحد الخدمه فايت لي حطيتها في القناه، ولكن دابا غنخدمها بشكل مختلف. بسم الله على بركه الله. المهم البنات من بعد ما شديت الخيط ديالي ثبتو في هذا المكان هذا، كنجيو هذا هو الوسط. انا جاني الوسط هو هذا اللي فيه هذا الخط ديال السق اللي هنايا. بعدت واحد شي مسافه ديال واحد 3 الغرز ديال الحشو وثبت الحرير ديالي، ها هو عقدته هنايا وغادي ندورو نخدم عليه باش يثبت مزيان. غندير الغرزه الاولى وغادي نجي ندير هنا الغرزه الثانيه، الغرزه الثالثه. غندير واحد الغرزه تاع الحشو اولا 2 على حسب كل واحد والخدمه ديالو، وغادي نفوت ثاني هاد الخط ديال السقلي هذا، غنفوتو بواحد الغرزه ونثبت هنايا باش نجي في الوسط هو هذاك. من بعد داكشي راه كلشي ملي غادي نخدمو الضرس اللي في الجوانب راه كيتفينا لينا الخدمه. ودا كبدايه طلعت ثاني 3 الغرز ديال الحشو، كنقلب العمل ديالي هذا الثوب على الوجه ديالو. غادي نجي لهذيك السلسلات اللي درت، ممكن ديروا وحده اولا جوج كما قلت لكم. غادي ندير 3 ديال الاعمده كبدايه، وغادي نثبت في الثوب. الغرزه الاولى، الثانيه، الثالثه. هاد الفراغ البنات راه ملي غادي نديرو الضرس غادي يتحيد، ولا ما بغيتوش يجيكم فراغ حاولوا ديروا غير سلسله واحده، حيت انا يدي مزيره بزاف جاتني سلسله صغيره بزاف. ندور العمل ديالي، غادي ندير فوق هذا العمود الاول 2 ديال الاعمده. دابا هنا كنديرو الزياده، غندير سلسله وغادي نفوت هذا العمود وغنمشي لاخر عمود ندير فيه ثاني 2 اعمده. دابا في البدايه ما كتبانش الخدمه، ولكن ملي كتبداو تخدموا فيها بشويه بشويه كتبدا تطلع وتبان. غنضرب 3 غرز حشو في الثوب، هادو مثابه عمود اولا ديك السلسله اللي كتطلعوا بها، 3 سلاسل اللي كتطلعوا بهم الا خدمتو بلاكا. ندور الحرير بالكروشي وغنجي لاول عمود هذا غندير فيه 2 اعمده، غندير سلسله وغنجي لهذا الفراغ هذا غندير فيه 1 2 3 ديال الاعمده، وغادي نجي نغلفهم ب3 ديال اعمده وما كنخرجوهمش. هذه نديروهم 3 الاعمده مغلفين. غندير سلسله وغادي نجي لاخر عمود غادي ندير فيه 2 اعمده، وغنجي الثوب نضرب فيه 3 غرز حشو. عفوا كنقلبوا العمل وغادي نجي للعمود ندير فيه 2 اعمده ديال الزياده. هادو تنبقاو نديرهم دائما حتى كنحبسوا الزياده شحال بغينا. ندير سلسله وغنجي لهذا الفراغ هذا البنات ندير فيه 3 اعمده
وغادي نغلفهم بثلاثه ديال الاعمده، ولكن ما كنخرجوهمش حتى كنخرجوهم في مره واحده بحال هكا. وغندير سلسله وغادي نمشي للطرف الثاني وغندير فيه حتى هو 3 ديال الاعمده مغلفين. غندير سلسله وغنمشي اخر عمود ندير فيه 2 اعمده. نضرب شويه في الثوم، حاولوا شويه جوهره صعيبه شويه في الخدمه، حاولوا ديروا معها. الا كانت البنات شي جوهره اللي عيانه كتنسل، من الاحسن خدموا بلاكا ولصقوها. نديروا 2 اعمده ديال الزياده وغندير سلسله وغنجي لهذا المكان غندير فيه 3 ديال الاعمده ونغلفهم. انا هاد الجوانب كاملين بغيتهم نطلعهم بهاد 3 الاعمده مغلفين، نغلفهم ندير سلسله وغنجي لهذا المكان البنات غندير فيه 2 اعمده، غندير ثاني سلسله وغنجي لهذا المكان ندير فيه 3 الاعمده نغلفهم. ندير سلسله وغنجي لاخر عمود نخدم فيه 2 اعمده. هانتوما البنات من بعد زدت سطر اخر باش نختصر شي شويه الفيديو ما يجيش طويل. غندير سلسله من بعد ما زدت 2 اعمده ديال الزياده، غندير هنا 3 اعمده ثاني مغلفين، كنرجعوا نور وتم نغلفوهم وكنخرجوا وكنديروا سلسله وكنجيو البنات لهاد السلاسل هادو كنديروا فيهم 2 اعمده وغنعمر فوق هاد الاعمده كل عمود فوق منه عمود عفوا. وبغيت ندير هذوك الجوانب فيهم اعمده مغلفه وفي هذا الوسط ندير قوزه عاديه. نديرو 2 اعمده من هاد الجوانب حتى هما وكندير سلسله وكنمشي هاد الفراغ نديرو فيه. الا البنات يديها مزيره بزاف وما تقدرش دير غير سلسله وحده غيجيها مكمش، تحاول دير 2 سلاسل ما بين هذه اللي كندير انا غير وحده، تقدروا ديروا نتوما 2 بحال هذه اللي كندير انا هنا وحده، نتوما تقدروا ديروا 2. مثلا غندير غير وحده تنجي تبغينا الخدمه تكون مزيره ما تكونش مرخوفه. ندير 2 اعمده ديال الزياده، حنا باقيين في الزياده، وغادي ندير هنا غرزه حشو الاولى الثانيه الثالثه. نتوما البنات كيفاش غتجي، وغادي ندور العمل ديالنا
غادي ندير 2 اعمده ديال الزياده وغندير سلسله وغنجي لهاد المكان ندير فيه اعمده مغلفه. غنبقى مستمره بحال هكا البنات حتى نوصل للقياس اللي بغيت ونرجع لكم باش ما نطولش الفيديو اكثر. ها هي البنات القياس ديال الفي اللي بغيت ندير هي هذا. بعد البنات اني قطعت هذاك الداخل شحال من مره وريته في الفيديوهات قبل، ما بغيتش نطول به الفيديو. المهم قطعت وكففت هذا المكان هذا اللي غنخدم فيه وهاد الجهه. دابا غادي نحبسوا الزياده، مبقيتش غندير هذيك الزياده، غادي نخدم عمود فوق عمود ندير سلسله وغادي نجي لهذا المكان ندير فيه هذا العمود 3 الاعمده عفوا وغنغلفهم. غندير سلسله هانتوما البنات. من بعد ما حبست الزياده درت عمود فوق عمود وعمود فوق عمود. هنا صافي حبسنا هنا الزياده، مبقيناش كنزيدو حتى هذا هو القياس ديال في اللي بغيت ندير. غادي نجي لهذا المكان غنخدم فيه هو 2 اعمده، غندير سلسله وغنمشي لهذا المكان وندير فيه 3 اعمده ونرجع نغلفهم بحال هكايا. دابا هنا كنرجعو نسدو الكوزه ديالنا، ندير سلسله غنفوت العمود الاول الثاني نضرب في الثالث وغادي نخدم كل عمود فوق منه عمود. كيبقاو لنا غير 2 اعمده، غندير سلسله وغادي نمشي لهذا المكان بالفراغ نديرو فيه 3 اعمده ونغلفهم. نديرو 3 اعمده ما كنخرجوهمش كاملين، كيبقاو كلهم مجموعين فوق الكروشي وكنخرج ندير سلسله وغنجي لهذا المكان غندير فيه 2 اعمده وغندير فوق هذا العمود عمود فوق العمود الثاني عمود. صافي هنا حبسنا ديك الزياده اللي عندنا. غادي نضرب الثوب 3 الغراز ونبقى نقلب العمل ديالي وغندير كل عمود فوق منه عمود. وغنجي لهذا المكان هذا غادي نخدم فيه 2 اعمده، غندير سلسله. ما كنكون كنخدم ما كنعرفش واش يديا تحت الكاميرا او لا بعد، كنركز على الخدمه وتنسى الكاميرا. هنا كندير 3 الاعمده كنعاود ثاني نغلفوهم وكنبقاو مستمرين بحال هاد الطريقه حتى كتسد لينا الكوزه ديالنا وكنعاودو نحلو ثاني كوزه واحده اخرى. نديرو سلسله غنفوت العمود الاول الثاني نضرب في الثالث
نخدم هاد الاعمده تيبقاو ليا غير جوج. غندير سلسله وغنجي لهاد المكان نخدم فيه 3 اعمده نغلفهم، 3 اعمده وما كنخرجوهمش كاملين. وكنخرج كندير سلسله، كنجي لهاد المكان كنديرو فيه 2 اعمده وكنخدم هاد الاعمده اللي بقاو ليا كل عمود فوق منه عمود. هنا البنات انا غنستمر هكا، غادي نخدم مازال شويه باش يبان لكم العمل كيفاش غادي يجي. هانتوما البنات من بعد ما سدينا البوزه الاولى هكا كيجي الشكل ديالها. دابا غادي نخدم العمود اللي بقى ليا، غندير سلسله وغنجي لهاد المكان هذا. غادي نبداو دابا ثاني نحلو فوزه ثانيه بنفس الطريقه. نديرو 3 الاعمده هنايا ونغلفهم. حاولوا ترخفوا شويه يديكم في هاد التغلاف باش ملي تبغيو تخرجوا الكروشي يخرج لكم دغيا. نديرو سلسله وغنجيو لهاد المكان الثاني حتى هو غنديرو فيه 3 اعمده ونغلفهم 3 ديال الاعمده، ولكن ما تنخرجوهمش. بهذه الطريقه كندورو على الكروشي وتنجر وكندير غرزه حشو. كنفوت العمود الاول الثاني كنضرب في الثالث وكنخدم هاد الاعمده كاملين حتى النهايه، كل عمود فوق عمود ونرجع. هانتوما البنات من بعد الثاني كنرجعو كنديرو اعمده مغلفه. نديرو سلسله وغنجي لهاد المكان هذا هنا ثاني فين غادي نبداو الكوزه العاديه. نديرو 2 اعمده وغندير سلسله وغنمشي لهاد المكان غنخدم فيه 3 اعمده وغنغلفهم وغنبقاو مستمرين بهذه الطريقه هذه حتى نكملوا القميص ديالنا كامل. دابا الخدمه راه بانت واضحه، فيها الكوزه الاولى كيفاش كتبدا والكوزه الثانيه كيفاش كتبدا. من بعد غتكملوها ثاني وغتسدوها وتبقاو غاديين مستمرين هكا حتى كتكملوا الطوق ديالكم كامل ما فيه حتى شي تغيير حتى كتوصلوا للفتحه. الفتحه كتبقى اختياريه، بغيتو ديروا الخدمه هكا مقسومه، بغيتو ديروها عاديه راه ديروها، ممكن يبقى ديك الساعه الاختيار لكم، تقدروا تقسموها غير بهذا. كنبقاو مكملين هاد الاعمده ديالنا ما كاينش تغيير، كتخدموا العمود فوق عمود. هانتوما البنات كيفاش تتجي. غادي نبقى تاني نحل فيها حتى نوصل للنهايه هنا الجوانب وغنعاود نسدها ونحل تاني وحده اخرى بنفس الطريقه. ما كاينش تغيير، ما كاينه حتى شي حاجه، ندير غير كوزه من الجوانب مغلفه والوسط عاديه، نبقى غاده مستمره بها.